راهي الساعة؟ أو يا راني retard. هذه ما تكون غير دعوة المرحوم الله يجيبها له. يا حتى projet ما صدق، اي كتلونا بالعين وجوه البق. يا ميمتي كانت على حق، اي قلت لي خطيك من وجوه البق. يا ربي يكون clandestin هذا. استاذة. تعرفني؟ واه. يا الله يجيبها لك. هذا انت سيسيو؟ واه، اطلع نوصلك. ليا راه عليا دعوة الشر. علاه استاذة؟ باغي تعاود تباصيني كيما خطرة اللي فاتت تاني؟ واه. دعوة الشر. ما تخافيش استاذة. ما راكش رافد هذوك الصوالح معاك؟ لا لا، حبستهم. هيا عليك الحمد. اطلع نوصلك. هيا مزية استقلت وراك تخدم clandestin. لا ما رانيش خدام clandestin، غير من انت حبست لك استاذة. هيا شو راك تخدم؟ كراس. شي هذه كراس؟ كراس استاذة، كيما نقولوا كوارس. كورسات. اي نخدم كراس، صاي حبست الاقراص. هيا عليك الحمد. تاعش بصح سلعة ولا شي؟ لا ابو غبار. شو هذا ابو غبار؟ الغبرة. الغبرة لا. واه شو غير مع الحباب. وقت كي داير لحقنا له الغبرة ولا التنبيع؟ فيها l'affaire استاذة. الغبرة كي طلع لها الشان. خمش كي تاع الدوبلة و les bonbons. شحال راح دير الكيلو؟ من نيتك استاذة؟ كيلو يخرجك من زمان. تشيك ياما، انا راه عندي بالك قنطار تاع غبرة في داري. من نيتك استاذة؟ هيا كدرنا. اروح اديها، ماذا بيا تنقي لي الدار. هادو مشي الدولة؟ واه راهم دايرين barrage. مالك تلونت؟ ودي ما راك رافد والو معاك. نقول لك حاجة، l'auto راني رافد فيها البيضة. هذه غير بيضة خوفتك كحا. ودي راني رافد ثلاث كراطين. شك ياما، المرحوم الله يجيبها له كان يفوت هاي في تاع بيض. قولي والله. لا كواغط لا زوج. المرحوم كان يخدم بيضة. والله يجيبها له. تسمى المرحوم كان vrai milieu الله يرحمه. الله يحرقه واش من الله يرحمه. كان كي يذوق البيضة يقول لك لا تاع عرب ولا تاع فرنسا. استاذة كاش حاجة قولي لهم تاوعك. صح غير سوق شوف قدامك خير ما تدخلنا في شجرة. كاش حاجة قولي لهم تاوعك باش ما يفتشوناش. جاني لحبات بيضة يفتشونا. حضارات. انت هو سيسيو. نيشان حضارات. انزل. حضارات. انزل. ما كاش مشكل حضارات. حضارات هادو والله ما بلع تاوعي. فمك. يا خلاض الشر، هذا علاه راه يضرب فيه بالصفعة. تاوعها هي. بلع فمك. الدعوة ما راهاش تعجب، الله يسلكنا على خير. يسموك الحاجة. أنا الأستاذة. هذا الشوفير تعرفيه؟ واه يقرا عندي. راكي عارفة شي يخدم؟ واه قال لي ينقي الغبرة ويلمها ولا مش عارف. وراكي راكبة معاه normal. علاه شوف فيها؟ هذا يتاجر بالغبرة. واه على بالي. وعلى بالك بلي لقينا تحت الكرسي البيضاء؟ أيوا من بعد ثاني على حبات بيض باغي تدونا. الحاجة البيضاء أو الغبرة هي مادة الكوكايين. ياه. تفضلي معنا الحاجة. ياه الله يجيبها له. حضارات هادو والله ما تاوعي تاوعها هي. بلع فمك. الله يجيبها لك يا سيسيو. وزيدك حاجة حضارات، وراه لا قالت لي بلي عندي قنطار في الدار. قول والله. ويا كلبني كلب الاخر بصاني ويا ويا.